الكل، مرحبا بكم في فيديو اخر على الشانل نتاعي سيريال ريدر. اليوم باش نحكي لكم على الكتب اللي انا ام currently reading، على خاطرني فيت ما كالعباد اللي تبدا برشا كتب اون باراليل. دايوغ ما نعرفش علاش في بالي سامي هو اللي عداني، خاطر قبل ما نعرفه ما كنتش عندي بالكل الصنعه هذه، كنت نبدا كتاب نكمله معناها منظمه، سوف كو توا وليت الوغ لا معناها كاتاستروفيك. دي فوا يبداو عندي معني اون فانتين دو ليفر اللي بديتهم ومازلت ما كملتهمش. لانتيغي تاع الفيديو ان فيت لو بارتاج تو سامبلومون، ويمكن زاده سا ميتري ان بو لا بريسيون باش نقدم شويه في الكارنتلي ريدينغ نتاعي، على خاطر بديت نعمل في العار. اول واحد هو دونك لو كونت دو مونتي كريستو دو الكسندر دوما توم 2 هذيا. انا توا قدمتي بالكدا خلات لشتار بريسك 400 باج، والمشكله اللي جو لو ترين بالعاني سا ماريف با سوفون. معناتها انا دابيود الكتب نرحيهم هكا سورتو كي يبدا عجبني برشا، مي تيلمون عجبني ليدي اللي هو يوفى ازمتني معناتها من تو. بلوس خايفه على الاخر من الفان كي نقول كي تصير له حاجه خايبه كي يموت كي دونك فوالا مازلتش لو ترين حتى لتوا، مي ان شاء الله بيانتو نكملو ان شاء الله. الثاني مازلت كي بديتو بون مومون اللي انا نصور في الفيديو، مي كي نتوما تتفرجوا فيها نورمالمون راني انا كملتو. حكايه ما نتفرق شويه. بون هو الموت الأصفر، دونك العدد الآخر من سفاري لأحمد خالد توفيق. أنا مغرومة برشا بالسلسلة هذيا نتاع سفاري، بتاتخ العباد البريفير منعرفش ما وراء الطبيعة لأحمد خالد توفيق، مي أنا هذيا ما بريفيري. يمكن زادا خاطر علي عبد العظيم البيرسوناج برينسيبال هو ان ميدسان، ولا لي والله أنا بديت نقرا فيها قبل ما نعمل ميديسين، دونك ما نعرفش. ان توكا سي تري درول، نتعلموا برشا حاجات سورتو على طب المناطق الحاره، على خاطر هو يخدم في منظمه سفاري اللي هي في الكاميرون. ولهنا الموت الاصفر دونك باش نحكي على الحمى الصفراء. الثالث هو الوات ذا فاك معناها نتاع الكارنتلي ريدينغ، خاطر انا شفتوني عملت اون ليست نتاع الكتب ذات اي وونت تو ريد معناتها العام هذايا، ان شاء الله تو نخلي لكم اللين نتاعها هوني وفي البار دانفو. اي بان توا سي فغي قاعده نقرا في لو كونت دو مونتي كريستو حاجات اخرين، اما ما نعرفش علاش جو في اون ريليكتور. اي نعم، ونعاود نقرا في لو بويت دو مايكل كونيلي، هذه ليديسيون المزيانه اللي خرجتها ديرنييرمون لو ليفر دو بوش. والله يمكن شفت اون كريتيك عليه كيلكو بار، ومعناها هكا حسيت لي انا نسيتو، وكم هذايا سيتي لو كود فودر انترسيديرال مع مايكل كونلي، دونك قاعده نعاود فيه. ولو بيغ اللي جو سوي اون تران دو كيفي ما راس، معني عامله عليه جو تقول اول مره نقراه، لكنكم ما تعرفوهوش وما قريتوهوش جو فوز انكوراج على الاخر تقراوه، سورتو لي ليديسيون هذيا ياسر مزيانه. اللي من بعد هو اون ريليكتور زاده، مي سي اون ريليكتور بروغرامي، معني انا مبرمجه اللي السنه نعاود نقرا فواياج او بو دو لا نوي دو لوي فرديناند سيلين، فيو لي انا عندي برشا من اللي قريته، ونتذكر اللي معناتها انا حطيته في ماي فيفورت بوكس اوف اول تايم. دونك قلت يلزمني كمان ان ريغار ان بو ادولت، ان بو بلوز ادولت ديزون على الكتاب. كنت نعمل عليه فيديو ريفيو وحده معناتها، دونك او موان جو مو ريفريشي ان بو الميموار باش ما نقولكمش حاجات غلطين الكل. بعدو هو مي سولاي سبلانديد خالد حسيني، لهنا اون فرونسي في لي زيديسيون 10-18. هذي وفيت معني قصيت عليه على خاطر فما سين وقتها سيتي ايموشنال وبكيت. ما تعرفوا الحكايه سو باس في الافغانستان، ولي بروتاغونيست ils sont des femmes، donc c'est d'autant plus هكا poignant و d'autant plus relatable معناها. ومنعرفش خفت كيف وصلت للبارتي هذيكا و it got emotional على الاخر، وحسيت اللي مازال الشيء القدام ومازلت باش نبكي، وانا توا in this moment قاعده نحاول جيفيت هكا لي تروك اللي ياسر شارجي اون ايموشن والكل. براد يقولوا لي كان كملت قريتو اسكو بالحق ياسر تعاسه معناها، ولا بالك ات جيتس بيتر من بعد، ولا حاجه هكاك نتشجع باش نرجع نقرا، خاطر عجبني برشا لو ستيل ديكريتور والحكايه بالحق عجبني على الاخر. و سي دوماج مي حسيت لي اي كانت هاندل معناتها ايموشنلي اي كودنت. من بعد دونك كتاب في الكوبو، على خاطر ديما انا اون باراليل مع الكتب بابي الكل عندي لازم واحد في الكوبو، مكتوب لازمني نحطهم على الكوبو باش نجم نقراهم، سورتو لي ثريلر ما نعرفش علاش نقراهم براتيكمون الكل على الكوبو، حتى اللي بداو عندي بابي، دونك ما نعرفش. دونك اللي كارنتلي ريدينغ هو جديد نتاع ويندي وولكر، اما دون لا نوي، سي سون دوزيام رومان، خرج ديرنييرمون عند سوناتين،
والاخراني هو ان تريب كو جو مو في قاعده نسمع في اوديبل دونك audible.fr في لو ميت دو كتولو نتاع اتش بي لافكرافت من الاول دونك سي توت اون هي كايني اون سيري معناها لو ميت دو كتولو على خاطر فيها برشا دي نوفيل ودي رومان نتاع اتش بي لافكرافت وانا بديت من الاول دونك سمعت لا سيتي سون نون سمعت لو فيستيفال وتوا قاعده نسمع في لابوميناسيون دو دانويتش ولا لورور دو دانويتش où je suis en train de kiffer. Le narrateur يفتق الصوت les effets spéciaux كيفاش يعمل هكا باش يقلب les différents accents كي تبدا فما une voix caverneuse وكل يعملها هكا avec un effet c'est super prenant vraiment وانا j'ai remarqué اللي HP Lovecraft surtout معناها ça se prête على الاخر للاوديو بوكس للليفر اوديو على خاطر سي دي ليفر d'ambiance par excellence سي دي ليفر atmosphériques معناها يحطك هكا وتبدا افيك الميوزيك وكل حس هكايا بالحق ايام انجوينت على الاخر معناها الوقت اللي نعديه جو سي با نقد في ظويفري ولا في شعري ولا نعمل ننظم في حاجه نحط ديما لو بوك دايوغ سمعتهم براتيكمون في جرة بعضهم اذا كان عندكم اوديبل جو فوز انكوراج على الاخر باش تاخذوهم معناها سافو امبلومون لو كو هذوما الكتب اللي انا قاعده نقرا فيهم توا قولوا لي على الكتب اللي نتوما قاعدين تقراو فيهم توا اسكو نتوما تقراو ان ليفغ على فوا والا زيد كيفي اللي تبديو برشا كتب في جرة بعضهم وما تعرفوش شكون باش يكمل قبل صاحبه انا نخليكم توا نقول لكم سي يو ان شاء الله very soon و تشاو تشاو تشاو